جديدة تتعاون فيها مع الموسيقار ملحم بركات بعنوان ممنوع يزعل. ممنوع يزعل، ممنوع تزعل، ولا ولا ما بيلبق لك زعل. ممنوع حدا منكم كمان يزعل اذا كنتوا عم تسمعونا وعم بتشوفوا. غريب على فكرة لما يكون كمل محمد. ممنوع يزعل هي من كلمات توني ابي كرم مع الحل الموسيقار ملحم بركات، وتوزيع وتسجيل استوديو توني سيبا. نحن حنتوقف مع اغنية لحتى نكفي ضحكتنا، نرجع بقول لكم شو عم بيصير معنا. لكن هلا بدنا نتابع مع كليب جديد، بدنا نقول ان شاء الله يا محمد على طول دموع الفرح تكون نزل من عيونك. لكن هلا بدنا نتابع مع كليب جديد بنشوفه سوا.